المتداولين اللي عندهم خبره والمتداولين البروفيتابل هم اللي هيصدقوا على الكلام اللي انا هقوله دلوقتي. مع مرور الزمن ومع مرور الوقت انت هتفهم كويس ان الماركت ده عاملين ايه يا ابطال، يا رب تكونوا بخير كده. النهارده انا هتكلم عن التداول العشوائي، خصوصا ان التداول العشوائي هو المرحله اللي بتكسر اي متداول. بيجي لي اسئله كتير او كومنتس كتير على التليجرام او على التيك توك: انا خسران $50,000 اعمل ايه؟ انا خسران $15,000 اعوض ازاي؟ وارقام كتير جدا جدا ورسائل حقيقي حاجه تزعل. طبعا انا مش بحب ان انا اعرض الرسائل دي، لان اكيد مشاعر الناس دي مش لعبه، لان اكيد لما هم بيسالوني هم واثقين فيا وواثقين في الرد بتاعي. ولكن انا عايز انزل الفيديو ده عشان يبقى واجهه لجميع الناس اللي بتمر بمرحله الخساره في التداول، ازاي يقدر يعالج نفسه، ازاي يقدر يطلع من المرحله بتاعه الخساره دي، وازاي يبدا يبني نفسه بشكل صحيح. طيب خلينا نسال نفسنا، هو ايه سبب الخساره اصلا في التداول؟ ليه انا بخسر في التداول؟ وانا هنا لما اتكلم عن خساره، في فرق ما بين ان انا بتكلم على لوزنج ستريك او ان انت تمر بسلسله خسائر ورا بعض وترجع منها، وفي فرق ما بين ان انت بتمر بسلسله خسائر تؤدي بيك الى خساره الحساب بالكامل. الشيء اللي انا هتكلم عنه النهارده هو الفكره بتاعت ان انت تتريد لحد ما تخسر الحساب بتاعك بالكامل. طبعا الكلام اللي انا هتكلم عنه ده مش شيء نادر، بالعكس ده بيحصل اكتر مما انت تتخيل. لذلك الفيديو ده مش شفقه، الفيديو ده مش جلد ذات، الفيديو ده انا هفهمك فيه انت بتخسر ليه، ازاي بتتعامل مع الماركت، ازاي بتتعامل مع نفسك، وانت بتشوف نفسك ازاي. طيب انا اي حد بيجي بيقول لي انا خسران الحساب بتاعي، خسران رقم كبير جدا في التداول، اول شيء بقوله له ان انت ما عندكش موديل معين تدخل بيه التريد، ده رقم واحد. رقم اتنين، انت مش فاهم الماركت بشكل صحيح. ليه؟ لما انا اتكلم عن ان انت ما عندكش موديل واحد او موديل ثابت بتدخل بيه، في ناس مش فاهمه اصلا يعني ايه كلمه موديل او يعني ايه كلمه سيت اب. لذلك خليني اتكلم بشكل سبيسيفيك. الموديل هو عباره عن ان الماركت يوفر لك بي دي اري، البي دي اري ده مسؤول عن تحريك الماركت من نقطه الى نقطه، وات ايفر هي كانت نقطه شرائيه، وات ايفر كانت هي نقطه بيعيه. الموديل ده لما انت بتستخدمه المفروض الشيء البديهي ان انت تكون عامل عليه باك تيست، ده رقم واحد. بس كده لا، لازم تكون عامل عليه فورورد تيست او لايف تيست، لان الشيء اللي انت بتشوفه على الماركت لايف دايما وهي دي المشاكل اللي بتواجهها الناس، انت بتواجه مشكله دايما في اللايف ماركت. لذلك لو انت عندك موديل اوف انتري او ميكانيزم اوف انتري انت بتستخدمه، انت لازم تكون عامل ده على اللايف تيست. ولما تعمل ده على اللايف تيست ما ينفعش، اسمع الكلام ده مهم، ما ينفعش تكون عامل لايف تيست على اقل من 100 صفقه. ليه تعمل 100 صفقه؟ اشمعنى رقم 100؟ وطبعا ده للتوضيح لان انا بشوف ناس كتير انت ممكن تعمل لايف تيست على 10 صفقات ولا التريد ناجحه، خلاص اعتمد الموديل. ده من ضمن الاشياء الغبيه اللي الناس بتعملها. ما ينفعش اعمل لايف تيست على 10، ما ينفعش اعمل لايف تيست على 20، ما ينفعش اعمل لايف تيست على 30 صفقه، لازم اعمل على الاقل 100 صفقه. ليه؟ لان ال 100 صفقه هي عباره عن نسبه مئويه تقدر تقيم بيها نسبه نجاحك من 100%. لذلك لو انت الاستراتيجي بتاعتك او الموديل اوف انتري بتاعك او الميكانيزم اوف انتري بتاعك بيوفر لك صفقه 1 ل2 وانت عملت لايف تيست لقيت نفسك خسران 60 صفقه وناجح في 40 صفقه، انت اوريدي طالع بروفيتابل من الماركت. شفت الموضوع سهل ازاي؟ ما ينفعش اعمل لايف تيست على 10 صفقات. وهي دي المشكله في التداول، وهي دي المشكله في البروسيس بتاعت التداول. ليه التداول مجهد للنفس؟ لان السوشيال ميديا في العموم بتقول لك ان الموضوع ايزي سمبل، مش محتاج وقت، وبالتالي كل واحد دلوقتي بينزل استراتيجيه ويقول لك بص الاستراتيجيه دي هتخليك تعمل الاف الدولارات، بص الاستراتيجيه دي هتخليك تعمل ارقام فلكيه من التداول، بص الاستراتيجيه دي خلتني اشتري العربيه الفلانيه، بص الاستراتيجيه دي خلتني اروح اكل في المكان الفلاني. طب هل الكلام ده منطقي؟ لا، الكلام ده مش منطقي. لذلك الجهاد في التداول هو انك تستسلم للعمليه دي، لازم تستسلم وتخضع لفكره ان انت تقعد تتعلم التريدنج بشكل صحيح. لذلك عشان انت تقدر تقيم 100 صفقه، ايه الصعب في ان انا اقيم 100 صفقه؟ هقول لك انا ايه الصعب ان انت تقيم 100 صفقه. تعالوا نفترض ان انت اخترت مثلا التشينج ان ستيت اوف ديليفري او الانفيرجن فير فاليو جاب او البولش فير فاليو جاب تدخل بالتريد. هل ده فيه مشكله؟ لا، ده شيء ممتاز جدا وشيء عبقري. طيب تعالى طبق ده لمده 100 يوم، هتلاقي ان في ايام من وسط ايام الاسبوع ما توفرلكش دخول بالانتري بالفير فاليو جاب الايجابيه. هتروح تعمل ايه؟ ده السعر هنا عمل لي انفرجن فير فاليو جاب، خلاص فكك من البولش فير فاليو جاب واستخدم الانفرجن فير فاليو جاب كموديل في انتري. في ناس بتستخدم الانفرجن فير فاليو جاب
ما لقيتش الانفرجن فير فاليو جاب، انا عندي هنا بريكر، خلاص استخدم البريكر بدل الانفرجن فير فاليو جاب. لاحظ انت هنا بتعمل ايه؟ انت هنا بتتخلى عن الموديل اوف انتري او الميكانيزم اوف انتري بتاعك. ليه؟ عشان عايز تسرع النتيجه بتاعه الوصول للهدف او الوصول لل 100 صفقه. لذلك لو انت عدى عليك يوم او يومين من غير تريدنج، انت عايز تعمل ايه؟ عايز تدور على حاجه تدخل بيها الماركت. لذلك انت هنا بتعمل ايه؟ انت بتتخلى عن الاستراتيجي بتاعتك، بتتخلى عن الميكانيزم اوف انتري بتاعك عشان تدخل بيه الصفقه، لانك عايز تسرع عمليه الوصول الى ال 100 صفقه، عايز تسرع تقييم نفسك من ال 100 صفقه. فانت اوريدي بتعمل ايه؟ بتستعجل البروسيس، بتستعجل العمليه، وده اللي بيؤدي بيك الى المشاكل، وده اللي بيؤدي بيك الى الخساره. لذلك لما انا في ناس كتير بتسالني او بتتكلم معايا بخصوص موضوع الخساره ده، او داخل في سلسله خسائر ادت الى خساره حسابه، بقول له راجع اخر 10 صفقات عندك، هل هم نفس الميكانيزم اوف انتري اللي انت بتدخل بيه دايما الماركت؟ الاجابه بكل تاكيد لا، بتكون دايما دخوله للصفقات مره بالتشينج ان ستيت اوف ديليفري، مره بالانفرجن فير فاليو جاب، مره بالبولش فير فاليو جاب. المشكله هنا في ايه؟ المشكله لما السعر هنا بيضرب له ستوب تلقائي. لا طب ده انا كنت ماشي على ربح وانا ما استنيتش الموديل بتاعي. طيب خلاص استنى السعر يكسر اي قمه او اي قاع وات ايفر وادخل منه تريد. التريد دي بس انا هفتحها اعوض قيمه الخساره من حساب راس المال، وبعد كده هقفل التريد. مش عايز السعر يجيب لي الهدف، انا هعوض بس الخساره. لاحظ انت هنا بتعمل ايه؟ انت هنا بتوفر تريد. الله، اذا الاوفر تريد هو سببه مش ان انت عايز تعوض خسائر، الاوفر تريد سببه ان انت ما عندكش اصلا موديل اوف انتري ثابت. لذلك لما انا كنت دايما بسمع الناس بتتكلم عن الاوفر تريدنج، انا ما شفتش حد في الوطن العربي يقول لي يعني ايه اوفر تريدنج حقيقي، لان انا ما كنتش فاهم يعني ايه اوفر تريدنج. لذلك الشيء اللي انا بنقوله لك ده انا بنقوله لك نابع من تجربتي الشخصيه، ونابع بالمشكله دي لان انا مريت بمشاكل كتير جدا جدا جدا. لذلك الكلام اللي انا بقوله لك هنا ثق تماما ان هو مش كلام انت بتسمعه على الانترنت ولا كلام بتسمعه على السوشيال ميديا، الكلام ده فعلا نابع من تجربتي. انا كنت باوفر تريد لسببين مهمين، لان انا ما كانش عندي ميكانيزم اوف انتري ثابت في الدخول، ده رقم واحد. رقم اتنين، المشكله الاساسيه دايما في التريدنج ان الناس ما بتبقاش فاهمه الماركت بيمشي ازاي. للاسف ان انت ممكن تكون محظوظ حظ المبتدئين لدرجه ان الماركت يمشي في صالحك، الماركت يمشي ويجيب لك اهداف وانت اصلا في الاساس شايف الماركت غلط. طيب ايه المشكله اللي هتنتج على ده؟ المشكله بتاعت ده ان انت هتاخد النتائج واللي هي الربح وهتبتدي تبني عليها ايه؟ هتبتدي تبني عليها توقعات، والتوقعات دي هتكون توقعات ايه؟ التوقعات دي هتكون توقعات ايجابيه. لذلك لما هتبتدي تخش في مرحله الخسائر، لان انت اوريدي مش فاهم حركه الماركت، انت بتفقد عقلك، انت بتفقد حسابك، لان انت مش مقتنع ان انت مش فاهم الماركت. وللاسف حظ المبتدئين ده ممكن يكمل معاك 6 شهور وانت اوريدي في مرحله البيجنر لك او في مرحله حظ المبتدئين. انت مش بتقتنع بده لان انت مش فاهم الماركت صح. انا لو مش فاهم الماركت صح، طول ما الماركت هو ماشي في حركه بولش، انا عايز اعمل ايه؟ انا عايز اخش بيع. وطول ما الماركت ماشي في حركه بيرش، انا عايز اعمل ايه؟ انا عايز اشتري. لذلك مشكله عدم فهمك للماركت بالشكل الصحيح، عدم فهمك للسيشن بالشكل الصحيح، ده هيؤدي الى مشاكل كبيره جدا، من اهمها الاوفر تريدنج، ده رقم واحد. رقم اتنين، الفير اوف ميسنج اوت. ده معناه ايه؟ الخوف من ضياع الفرصه. دي الترجمه العربيه. لا احنا عايزين ده في التريدنج. ازاي افهم ان انا عندي فير اوف ميسنج اوت؟ طيب خليني اقولها لك بالشكل ده. المتداولين اللي عندهم خبره والمتداولين البروفيتابل هم اللي هيصدقوا على الكلام اللي انا هقوله دلوقتي. مع مرور الزمن ومع مرور الوقت انت هتفهم كويس ان الماركت ده لما بتيجي بتتريده انت مش بتتريد فلوس. ايه ده؟ يعني ايه؟ اي مع مرور الوقت هتفهم كويس ان انت مش بتتريد فلوس، انت بتتريد حركه معينه في الماركت. الحركه المعينه دي بتتكرر كل يوم. الحركه دي لو ما جاتتش النهارده او ما عملهاش الماركت النهارده، اذا انا ما عنديش تريد، بس انا عندي وعي تام ان انا لو ما لقيتش الحركه اللي انا عاوزها في سيشن وليكن زي الايجن سيشن، هلاقيها في لندن سيشن. ما لقيتهاش في لندن سيشن، هلاقيها في نيويورك سيشن. ما لقيتهاش في اليوم ده بالكامل، هلاقيها بكره. ما لقيتهاش بكره، هلاقيها بعده. انت فاهم انا هنا بتكلم على ايه؟ ان الموضوع لما بتبقى بروفيتابل، الموضوع بيتخلى تماما عن الفلوس، لان دي هتبقى شيء ثانوي. الفلوس دي هتبقى شيء مش مهم. انت عايز تشوف حركه معينه في الماركت، الحركه دي انت واثق فيها، عارف ان انت وبتتريد الحركه دي انت معرض ان انت تخسر. لذلك انت بتراعي اداره راس مالك، لكن ما عندكش خوف من فوات الفرصه، لان الفرصه دي اوريدي بتتكرر كل سيشن، كل يوم، كل اسبوع،
ومش بتنتهي، وبالتالي عدد الفلوس اللي بيكون معاك في الحساب مش بيفرق تماما. عدد الفلوس اللي بيكون في الحساب مش بيفرق تماما، لان انت عارف ان انت لو مريت النهارده بخساره انت هتشوف الحركه دي بكره، والحركه دي هتكون بروفيتابل. لو ما جاتش بكره هتيجي بعده وهتكون بروفيتابل، لو ما جاتش بعده هتيجي الاسبوع الجاي وهتكون بروفيتابل. لذلك انت هنا بتلاقي ان انت بتلتزم بريسك، وهو الريسك ده وات ايفر هو ايه. انا مش عايز اقول رقم معين في الريسك، لان في ناس بتعمل ريسك ب 1%، ده بيكون المناسب ليها، ده بيكون هو بيتريد بيه وهو في الكومفورت زون. لذلك انا مش عايز اقول رقم ثابت، لكن في ناس بتتريد بنص في المية بتكون في الكومفورت زون، في واحد بيتريد ب 1% بيكون في الكومفورت زون، في شخص ثاني بيتريد ب 2% وبيكون في الكومفورت زون. لذلك الكومفورت زون هي مكان انت ما ينفعش تخرج بره الكومفورت زون، ده اللي بيخليك تتريد وانت بالاريحيه التامه، وانت مش خايف تماما ان انت تكون غلط، لان انت عارف ان الحركه دي هتشوفها بكره، هتشوفها في البي ام سيشن، هتشوفها في الاسبوع اللي جاي. فانت لو مريت بلوزنج ستريك او سلسله من الخسائر المتتاليه، ده مش هياثر على اي حاجه في السيكولوجي بتاعتك. ليه؟ انت وصلت لده منين يا دكتور مختار؟ انت عرفت ده ازاي؟ لان انا ببقى قادر ان انا اشوف الحركه من قبل ما الماركت يعملها، وبالتالي انا فاهم كويس ان انا لو دخلت تريد والتريد دي ادت الى خساره، فاهم كويس ان في البي ام سيشن هلاقي تريد بنفس الكواليتي هتبقى بروفيتابل. طب لو كانت لوس، بكره هلاقي تريد في اللندن سيشن، في النيويورك سيشن، في الماركت اون كلوز، في البي ام سيشن، واي تريد منهم هتكون بروفيتابل. لذلك انا تخليت تماما عن كونسبت ان انا بتريد فلوس، بالعكس انا بتريد حركه معينه في الماركت، الحركه دي بتتكرر، وده ادى الى الاستابيليتي او الثبات في السيكولوجي بتاعي. ما عنديش مشكله ان انا امر في لوزنج ستريك، اي متداول بيمر بلوزنج ستريك، اي حد بيقول لك مش بيمر بلوزنج ستريك ثق تماما ان هو مش متداول، ثق تماما ان هو بيبيع لك الوهم. وانا هنا مش ببيع لك الوهم، انا هنا بقول لك فعلا اللي انا مريت بيه، واي شيء انا بعمله على القناه دي توتالي لايف على الماركت، مفيش اي مجال للتشكيك، مفيش اي مجال للغلط. اذا كنت صح اذا فانا صح، اذا كنت انا غلط اذا فانا غلط. مفيش اي مجال للتعديل على اي فيديو انا بنزله، مفيش مجال للتعديل على اي شيء انا بعمله. الشيء اللي بيتعمل بينزل على اليوتيوب وانت بتشوف النتائج دي كلها لايف على الماركت. طبعا اتمنى اكون لمست حاجه جواك، اتمنى اكون ساعدتك في ان انت تفهم نفسك ولو بدرجه 1%. لو انت شايف المحاضرات دي بتقدم لك افاده او انت بتستفيد منها، لو انت شايف المحاضره من النوع ده بتقدم لك نوع من انواع المساعده، نوع من انواع الافاده، عرفني ده، وان شاء الله انا هعمل محاضرات كتير اتكلم فيها عن السيكولوجي. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.